طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين، وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته، وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا، فيكون كالشجرة المغروسة على مجاري المياه، التي تعطي ثمرها في حينه، وورقها لا ينتسر، وكل ما يصنع ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض، فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة، ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الأبرار، أما طريق المنافقين فتوبى. لماذا ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل؟ قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحه قائلين: لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم. حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم. أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه، لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدتك، اسألني فأعطيك الأمم ميراثك، وسلطانك إلى أقطار الأرض، لترعاهم بقضيب من حديد، ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية وهللوا له برعدة. الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق، عندما يتقد غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتكلين عليه. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي:
ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت هو ناصري، مجدي ورافع راسي. بصوتي إلى الرب صرخت، فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت، لأن الرب ناصري. فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي، القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطاة سحقتها، للرب الخلاص وعلى شعبه بركته. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني. تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا. الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا. الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات، قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي. اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني. لأنك إله لا تشاء اسمي، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك
كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرب. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك لأنه ليس في أفواههم صدق، باطل وقلبهم حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب. وليفرح جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترسي المسرة كللتنا. يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعل الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك،
لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها. أيها الجالس على الشروبيم اظهر قداس إفرايم أو وباليمين حتى تفتقد قوتك، وهلم لخلاصنا. اللهم أردنا وليدر وجهك علينا، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدمي، تعطى السماوات والأنام والبقر جميعا، وأيضا وركب على الشروبيم وطيور السماء وأسماك البحر على أجنحة الرياح، وجعل الرب حجابا تحوط به اسمك في الأرض أجنحة حمامة مغشاة بحلة الفضة، ومن كباء بصفرة الذهب. وعندما يرسم السماوي عليها ممالكتك فيبيضون مثل الثلج بالأباطيل. شفاء غشا في قلوبهم وبقلوبهم تخاطب. جبل الله الجبل الدسم، الجبل المتجمد، الجبل الدسم. ما بالكم تظنون جبالا مجبنا، الجبل الذي سر الله أن يسكن فيه، فإن الرب يسكن فيه. من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص. قامت الملكة عن يمينك مشتملة بلباس موشى بالذهب، مزينة بأنواع قد صفيت 7 أضعاف، وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الدهر. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك، وانسي شعبك وكل بيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك، لأنه هو ربك. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء حتى تزور له متى تصور يطلبون وجهك بالهدايا، أغنياء شعوبات في نفسي، وهذه الأوجاع في قلبي النهار كله. إلى متى كل مجد ابنة الملك داخل مشتملة بأزيال موشاة وذهب، مزينة بأشكال كثيرة. يدخلن إلى الملك عذارا فيها، يدخلن صاحباتها جميعا، يدخلن بالفرح والتهليل، يدخلن إلى هيكل لونا. إنا زللتم
أما أنا فعلى رحمتك توكلت. عظيم قلبي بخلاصك أسبح الرب في مدينة إلهنا على جبل المقدس تتسع كل الأرض بالتهليل. جبال صهيون جوانب الشمال مدينة الملك العظيم. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل أسسته في الجبال المقدسة. الرب بلا عيب والفاعل أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال كثيرة قيلت من أجلك يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه. احفظني يا رب فإني عليك توكلت. أن إنسانا حل فيها وهو العلي الذي أسسها. أظهر عجائبه للقديسين الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم ملاك الرب يحوط بكل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب أسماءه. طوبى للرجل المتكل الرب ونصيب ميراثي وكاسي. أنت الذي ترد إلي ميراثي. الذي جعل مسالكه على السحاب الماشي على أجنحة ميراثي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل. باركوا الرب يا جميع ملائكته الأشداء في قوتهم الصانعين قوله. سبحوه يا جميع جنوده قدام الصانعين إرادته. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء. لأنك لا تترك نفسي في الجحيم. أمام الملائكة أرتل لك وأسجد نحو هيكلك سبل الحياة. تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى السماوات تنطق بمجد الله والفلك يخبر بأعمال يديه. يوما يقول كلاما ليوم وليلا يظهر علما لليل. ليس من قول ولا من يخبر بأعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما. خرجت أصوات ولا كلام على الأرض كلها وبلغ كلامهم إلى أقطار مسكونة وإلى أقصى المسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس
مظلته، الرب يعطيك وهي بشر العريس الخارج من خدره، وملك القوات مثل الجبار الذي يسرع في طريقه، من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء باسمه، بشروا بأعماله في كل الأمم، أخبروا بجميع عجائبه، افتخروا باسم شهادات الرب صادقة، تعلم الأطفال فرائض الرب مستقيمة، كريم أمام الرب موتى أصفيائه، تنير العين يا رب أنا عبدك وابن أمتك، حللت وساقي فلك أسباب إلى ذبيحة التسبيح، ومفن الرب نزوري في ديار بيتي إلهنا، قدام جميع الشعب في وسطي، أرشادي والحضر الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد، عبدك يحفظها، عجيب هو الله في قدسه، إله إسرائيل هو يعطي فوات من يشعر بها لشعبه، من الخطايا المستترة يا رب طهرني، ويتنعمون بسرور حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بها. تقلب بسيفك على فخذك أيها الجبار، بحداثتك وبهاءك امتد وسر فمي، وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين، يا رب أنت معيني ومخاطي، الأفعى وملك الحيات، وتكسر الأسد والتنين، لأنه إياي ترجى فأخلصه وأستره، لأنه قد عرف اسمي، إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد، ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرون لا يحزن، الرب يعينهم وينجيهم وينقذهم من الخطى، لأنهم توكلوا يا رب اهدني لعلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك فلتفرح الأبرار بالفرح، والصديقون صرخوا إلى الرب، فسمع لهم ونجاهم من جميع شدائدهم، قريب هو الرب من مستقيم القلوب والمتواضع الأرواح، يخلصهم أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، كثيرة هي يرشد السذجين، والرب يخلصهم من جميع يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الهدى، وواحدة منها لا
الرب رحمة وحق لحافظي عنده، وشهادات من أجل نور أشرق للصديقين وفرح للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب، من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت، ونسله يرث الأرض. البار يعلو مثل النخلة ويكسر مثل أرز لبنان. المغروسون في بيت الرب يزهرون في ديار بيت إلههم، لأنه يكتسب من الفخر إلي. انظر إلي وارحمني. فم البار يتلو الحكمة ولسانه ينطق بالحق. ناموس الله كائن في قلبه وخطواته لا أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي واغفر لي. قديسوك يباركون وينطقون بمجد ملكوتك. يصنعوا إرادتي خائفين ويسمعوا تضرعي ويخلصهم. الرب يحفظني كل أخزائي، أني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي. افرحوا بالرب وتهللوا أيها الأبرار. افتخروا يا جميع مستقيمي القلوب، فلهذا الرب يصلي لك كل الأبرار في زمانين مستقيم. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي فلتصبح وتدركنا سريعا رأفتك، لأننا قد تمسكنا جدا. وعند يا الله مخلصنا، من أجل مجد اسمك يا رب تخلصنا، وتغفر لنا خطايانا من أجل اسمك. وإياها ألتمس أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنصر فليرفعوا في كنيسة شعبه وليباركوا على منابر الشيوخ، لأنه أخفى الإبوة مثل الخراف. يبصر المستقيمون ويفرح وعلى صخرة رفعني. والآن هوذا قد رفع صوتي على أعدائي. أقسم الرب ولن وسبحت في أنك أنت هو الكريم إلى الأبد. على تسبح ملكي صلاة للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك. ارحمني يا رب واستجب لي، ويباركنا ويشرق
عرفت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضبك على رب. خلص شعبك بارك مراسك ارعى ترفضني يا الله في مشورة المنافقين، فإن أبي وخطي قد تركني وأما الرب فقبلني. مجلس المستهزئين يا رب طريقك واهدي، لكن سبيل مستقيم من أجلي أعداء لا تسلمني وليلا، فيكون كالشجرة المغروسة على مجاري المياه الزور تعطي وكذبوا في حينه علي ظلمها. وأنا أؤمن وإني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب كذلك تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر لكنه كالهباء الذي تزفيه الريح عن وجه الأرض. فلهذا يقوم المنافقون في الدينونة يا الله إليك أبكر في عطش الصدق إليك. لأن الرب يعرف طريق الأبرار إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك. لهذا ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل. قام بنوك الأرض تسبحانك، لذلك أباركك على الرب وعلى مسيحه قائلين وباسمك أرفع يدي له، فتشبع نطرح نفسي رهما كما من شمك في السماوات بشفاء والرب نبارك اسمك يا رب. حينئذ يكلمهم بغضبه أذكرك على فراشي وفي أوقات أسحاري. أنا أقمته لك ملكا على يوم جبلي قدسي، وبظل جناحيك بأمر الرب قال نفسي وراء أن تبني، وأنا اليوم ولدت عضاض. اسألني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون وسلطانك إلى أساف الأرض، لترفعون إلى يد السيف من حديد ويكونون أنصبة للثعالب لتسحق. وأما الملك فالآن أيها الملوك كل من يحلف به يا جميع متكلمين بالظلم. اعبدوا الرب بخشية وهللوا له برعدة. الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضل عن طريق. يتراءف الله علينا وما يتقد غضبه وليسرع وجهه علينا ولجميع المتكلين. لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم
خلاصك، فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب. لماذا كسر الذين يحزنونني؟ لتفرح كثيرون وتبتهج علي، كثيرون